باللقب، خاصة في المباراة الربع النهائي اللي كنا قادرين نفوزوا بدون كما يقول لك مشكل، بلا ما نوصلوا لضربه الترجيح. ولكن هذه هي الكره، واحد فايز وواحد منهزم. احنا نظنوا بلي الاستقرار حاجة ايجابيه، donc انا نظن بلي الثقة تاع بوقرة، خاصة كاس العرب، التحضير تاع كاس العرب اللي جاي mois décembre، شيء ايجابي، شيء ايجابي للمنتخب، شيء ايجابي للاعبين، شيء ايجابي للطاقم الفني. انا نظن باللي هذا الطاقم الفني راح يستخلص كل الدروس تاع الانهزام وتاع الخروج تاع الربع النهائي، ويستخلص الدروس تاع الخمس مباريات اللي لعبناهم. كاين le positif، كاين le négatif، mais انا على حساب رايي plus le négatif que le positif. هما كطاقم فني هما اللي مطلوب منهم كما نقولوا يعاودوا visionner les matchs هادو ويخرجوا le positif، باش ان شاء الله في كاس العرب، ونعرفوا كاس العرب ممكن بعض من اللاعبين ما راحش يكونوا في القائمه. القائمة تكون موسعه، donc حتى ما تنساش وسيم، كاس العرب احنا كنا فزنا بها في الدور الاخير، شيء ايجابي. احنا نتمناو ان شاء الله في هذا الكاس العرب هذه ان شاء الله المنتخب يولي بال trophée، يولي بالكاس، وخاصة للاعبين المحليين. احنا نتمناو نشوفوا اللاعبين المحليين في المنتخب الاول. ان شاء الله. هذا احنا هاوش نتمناو المستوى، ونتمناو اللاعبين، حتى اللاعبين لازم تكون عنده غير عن انفسهم، وتكون عندهم غير عن انفسهم، ويديروا في بالهم باللي من غير العمل ما كاش شيء اخر. هذا ما نتمناه. سي حسين جناد، تجديد ثقة في مجيد بوقرة كان امر منطقي ومنتظر طبعا، لكن اليوم مش كي شفنا المقابلات على النصف النهائي اليوم في حسرة لانه كنا قادرين نروحوا للنهائي بسهولة. شوف، احنا المنتخب اللي اقصانا، انا قلت لك في يوم المقابلة، المنتخب انا لا نتاسفوا للمنتخب الذي اقصانا، مع كل احتراماتنا للمنتخب، منتخب السودان، المنتخب اللي ما عندوش بطوله محليه، عنده زوج فرق يلعبوا في الدوري الموريتاني، يفوز عليك انت اللي عندك بطوله، يعني بطوله كبيره، الكامل اللي يشوفوا فيها، يعني عندنا بطوله كبيره. عندك المنتخب المحلي فاز بكاس العرب ومشى النهائي الشان، الاكابر 2019 فازوا بكاس افريقيا الامم، الاندية نتاعنا راك تشوف السنة الماضية فقط مولوديه الجزائر مشاو للربع النهائي رابطه ابطال افريقيا. يعني كي تشوف هذه الامور كامل وتشوف تنهزم امام منتخب محلي اللي ما عندهمش بطوله في بلادهم، يعني اللاعبين هذو مش عاملين جابوهم انا باش فازوا علينا، هذا اللي حقيقة يعني يؤسف لهذا الاقصاء. اليوم الدنيا ماشيه، يعني ما راناش رايحين نتحبس نتوقفوا عند مقابله ولا عند دوره اللي خرجنا منها. اليوم انا نشوف يعني الشارع الجزائري مقسوم، يعني كاين اللي يقول لك بوقره يلزم يمشي، وكاين اللي يقول بوقره يلزم يواصل. اليوم انا نشوف اليوم اذا قلنا بوقره يمشي، لماذا يعني يمشي؟ اليوم العقد نتاعو هو كاين contrat، يعني عنده عقد مع الاتحادية. اليوم اذا كان في العقد تاعو داروا له شرط انه يوصل للنهائي ويجيب الكاس، في هذه الحالة ما دام ما وصلش للنهائي تقدر الاتحادية تفسخ العقد تاعو. ولكن اذا هما في العقد تاعو مثلا داروا له يمشي للدور.